أكثر من 170 بلد من حول العالم بيحتفلوا بالأسبوع العالمي للرضاعة الطبيعية، طبعاً بهدف تشجيع الأمهات على الرضاعة الطبيعية، وأيضاً الأهم هو تحسين صحة الرضاع من حول العالم. نحكي أكثر عن هدف اللي أطلقته منظمة الصحة العالمية لهذا الأسبوع ولهذا العام بالتحديد مع أخصائية الطفولة والأمومة الصيدلانية رولا قطامي. أهلاً وسهلاً فيكي رولا. أهلاً فيكي. شرفتينا. أهلاً وسهلاً. اشتقنا لك صراحة. وأنا كمان كثير اشتقت لكم. أهلاً يا رولا. أهلاً وسهلاً فيكي. بداية مجرد تخصيص يوم أو أسبوع من منظمة الصحة العالمية لأي حدث صحي في العالم معناته أنه هذا الشيء مهم جدا طبعا. يعني أهمية يعني ما بتوقف كل وسائل الإعلام وكل الأخصائيين ما بوقفوا نهائيا عن الحديث عن قديش مهم الرضاعة الطبيعية. طبعا مزبوط. هلا هذا الأسبوع بتخصص لأهمية الرضاعة الطبيعية، وبيضلوا أخصائيين الرضاعة يشتغلوا على الأهداف اللي انحطت بهذا الأسبوع لكامل السنة، والسنة الجاية بتيجي أهداف ثانية. فطبعا كلنا بنعرف إنه أهمية الرضاعة الطبيعية بتعطي فائدة للأم وبتعطي فائدة للطفل وكل هاي الأشياء. بس بصفي مين هن أكثر ناس بدعموا وبشجعوا الرضاعة الطبيعية؟ هن أخصائيين الرضاعة الطبيعية وأخصائيين الأمومة والطفولة بالبلاد اللي عم تحتفل. هلا لسه احنا الأردن ما دخلنا، إن شاء الله أنا بقدر أدخل الأردن من البلاد اللي عم تحتفل، بس صار في عندنا أخصائيين الرضاعة عم بيزيدوا من الوعي لأهمية الرضاعة. هلا الأهداف اللي انحطت إنه كل أخصائيين الرضاعة يعرفوا قديش أهمية الرضاعة وأهمية التعليم للرضاعة. يعني الأم الحامل اللي بتكون عم بتجهز للولادة مش كتير بخطر ببالها إنه في موضوع اسمه رضاعة طبيعية وأنا بدي أبدأ أعرف عنه أو أدرس عنه أو أتجهز له. فهذا بكمن من يعني بتبدأ في أخصائية الرضاعة الطبيعية توعي الأم الحامل لأهمية الرضاعة وكيف ممكن ترضع طفلها بأقل الصعوبات الممكنة اللي ممكن تصير، لأنه عادة بأول أسابيع بعد الولادة بتكون كتير صعبة الرضاعة خصوصاً لأول بيبي، فعشان هيك هون بصير في وجود أخصائية رضاعة تدعم هذا الموضوع. نعم. ثاني هدف انحط إنه أخصائيين الرضاعة ينشروا الوعي الصحي بالمناطق اللي هن موجودين فيها أو اللي ساكنين فيها. هذا نشر الوعي الصحي كتير كمان بزيد من التشجيع على الرضاعة الطبيعية، وحتى لما تيجي تقول لهم إنه هاي الثقافة صارت مش ثقافة خلينا نقول ثقافة العيب، صارت ثقافة منتشرة بكل البلاد المتطورة واللي واصلة يعني خلينا نقول بلاد الغرب، فلما نبدأ ننشرها احنا ببلادنا هذا كمان بيعطي ثقافة للأم إنه تبدأ ترضع أكثر. فعليا صح. يعني بتعرفي أنا بقول إنه يمكن حتى العديد من الأمهات بيكون في عندهم دراية ووعي بأهمية الرضاعة الطبيعية. بتكون حامل لما تروح مثلا على المستشفى وتولد الطفل هي مجهزة حالها للرضاعة الطبيعية، يمكن إذا ما أخذت دورات أو ما قرأت عن الموضوع، لكن هي بجواتها يعني وبداخلها بتكون عارفة إنه هي مهم إنها ترضع. صح. فلما توصل لمرحلة الرضاعة تصدم بالواقع بأنه هي ما كانت عارفة إنه الموضوع لها القد سهل. فهون إحنا عم نقول إنه الشكر طبعا لاخصائيي الرضاعه الطبيعيه اللي عم بيساعدوا الامهات، لكن قد ايه هذا الموضوع لازم يكون معمم. يعني احنا لازم يكون في عندنا بالاردن كل مستشفياتنا وخصوصا مستشفيات التوليد والنسائيه لازم تكون هاي المستشفيات هي صديقه للطفوله. صح. يعني لازم الكوادر كلها تكون مؤهله لحتى تساعد الام انه هي ترضع طبيعي زي ما احنا بنشوف الدول المتقدمه. مزبوط. من هون اجى الهدف الثالث لاسبوع الرضاعه الطبيعيه 2017، انه الهدف الثالث كل الناس المسؤولين عن رضاعة طبيعية أو اللي بيكون عندهم احتكاك مع الأم الحامل مع الأم بعد الولادة إنه هن يوعوا ويعطوا كل المعلومات اللي بيعرفوها والدعم بالضبط. فهذا بيعتمد على الأشخاص. يعني حتى ببلاد الغرب اللي إحنا بنفكر إنه منظماتهم بتدعم، لا بتلاقي الأشخاص عندهم صعوبات ليقدروا يوصلوا للي بدهم إياه. فهون إجا الهدف الثالث، إنه أنت يا ممرضة اللي عم بتشوفي الأم بعد الولادة أو حتى طبيبة الأطفال طبيبة النسائية إنه يوعوا لو هن مش أخصائيين رضاعة بس يوعوا بأهمية الرضاعة، يعطوا شوية معلومات، هاي كتير بتدعم موضوع الرضاعة الطبيعية. صحيح. نعم. رولا، مع كل الجهود اللي عم بتكون من أجل دعم الرضاعة الطبيعية لسه في صعوبات عم بتواجه السيدات يعني إنهم يرضعوا طبيعي. شو أبرز الصعوبات اللي ما زالت يعني لسه قائمة وموجودة وعم ضلها مستمرة وعم تتكرر؟ هي موضوع الرضاعة الطبيعية الست بتكون مفكرة إنه هو كله عليها، وعادة بعد الولادة في عنا اكتئاب، في عنا كتير عليها مسؤوليات. فأنا برأيي هو بيصير لازم نشتغل بمجموعة،
يعني زي ما منظمة الصحة العالمية حطت أهداف لرضاعة طبيعية، كمان لازم يكون في أهداف للأم اللي عم بترضع. أول إشي إنه تأخذ الدعم من زوجها أو من أمها أو من العيلة اللي عم بتحيط فيها بعد الولادة، تأخذ الدعم من أشخاص رضعوا وعندهم علم بالموضوع ليقدروا يساعدوها بالصعوبات اللي عم تمرق فيها. تتوعى وتقرأ وتتحضر لموضوع الرضاعة قبل ما تتفاجأ بكل الصعوبات اللي بتصير بوقت الرضاعة. ودائما لازم تكون عارفة إنه أول مرحلة بكل إشي جديد بتكون صعبة بس بعدين بتصير أسهل. فأنا دائما بحكي للي بيجوا عنا على الحصص أول 6 أسابيع هن من أصعب 6 أسابيع بتمرق عليها على الأم بعد الولادة، وبعدين بصير الموضوع أسهل، وممكن هي تصير توعي وتعلم من خبرتها الشخصية للناس اللي حواليها. نعم. طب هلا بحسب توصية منظمة الصحة العالمية قديش يفضل، عم نقول احنا هون الحد الأدنى؟ يعني احنا بنشوف يمكن بالظروف اللي احنا عايشين فيها السيدات أصبحوا هلا عاملات، مش بسهولة إنه هي تقدر توفق بين الرضاعة الطبيعية وبين عملها، خصوصا بعد انتهاء إجازة الأمومة. فقديش منظمة الصحة العالمية عم بتوصي الأمهات بإنهم يرضعوا؟ عم نحكي عن الحد الأدنى. الحد الأدنى هو 6 أشهر رضاعة طبيعية مطلقة. وبعدين بعد ال6 أشهر بندخل الأكل والأكل الصلب ومنضلنا نرضع للسنتين. نعم. هلا بقدر أقول لك إنه عندي كثير أمهات عاملات أخذوا الحصص وعم بيرضعوا رضاعة طبيعية مع إنه عم بيشتغلوا 8 ساعات باليوم. فصار في عنا هلا احنا البامبس او هن شفاطات الحليب، هدول بيساعدوا تشفط الحليب وتخزنه لما ترجع على البيت تعطيها. هذا كثير كمان بيساعد بانه تكمل بالرضاعه الطبيعيه، تقدر انها تستمر. نعم. نحكي شوي عن صحه الاطفال، يعني اللي بيرضعوا طبيعي، اكيد يعني اهميه الرضاعه الطبيعيه منها من صحه الام وصحه الطفل ايضا. صح. فالام بتوقع قديش بتكون بهمها مصلحه هذا الطفل. فلما نحكي انه عن صحه الطفل عم بيرضع طبيعي، فيتامينز، معادن، عم ياخذ يعني غذاء متكامل، قد ايه مهم بالنسبه له؟ مهم كتير، لأنه لقوا إنه حليب الأم فيه كل المعادن والفيتامينات المطلوبة للطفل، وكمان فيه زيت الأوميغا 3 اللي هو هلأ بالدراسات الجديدة عم بفرجي إنه البيبي بيصير أذكى، فتطور خلايا الدماغ عنده بيصير أسرع وأحسن بما إنه هو عم بيرضع طبيعي. في كمان بحليب الأم البروبايوتكس اللي هن خمائر اللبن اللي عادة مهمة كتير للجهاز الهضمي عند الطفل بأول أشهر بعد الولادة وحتى بعد ما نخلص موضوع الرضاعة الطبيعية. كل هاي المينرالز خلينا نقول أو الأملاح والفيتامينات ما قدروا يعملوها بحليب صناعي، ولهلا شركات الحليب الصناعي عم بتضلها تقارن حليبها بحليب الأم وبتقول زدنا عليه كذا وزدنا عليه كذا، بس ما عم بيقدروا يوصلوا للمكونات اللي عم بتكون بحليب الأم. فهي هلا يعني كتير حليب الأم غني بالزيت اللي منيح للذكاء، غني بالبروبايوتكس أو خمائر اللبن، غني بالفيتامينات والمعادن اللي مفيدة كتير للطفل. بس هون في إشي كتير مهم بدنا ندير بالنا عليه. كل الأمهات اللي بيرضعوا بنسوا ياخذوا فيتامينات وما بيكون عندهم وقت يهتموا بأكلهم ويأكلوا الأشياء الصحية، فهون بصير حليبها يقل، المكونات تبعت حليبها بتصير تختلف حسب أكلها. فهون أنا دايما بقول إذا أنت حاسة حالك ما عندك وقت تعملي أكل صحي، تاكلي زي ما لازم، لأنه الرضاعة الطبيعية بدها كتير فيتامينات، خدي حبة فيتامينات، حبة أوميغا 3 اللي هو زيت السمك بفترة الرضاعة الطبيعية. والحديد كتير مهم كمان، لأنه مخزون الحديد بجسم الأم بعد الولادة بخلص وبصير بدها تعوضه بحبوب أو بأكل. فهون كمان الحديد مهم. واللي أهم من هيك كله فيتامين د، صح، لأنه نحن ما بنتعرض كتير للشمس فعنا نقص بالفيتامين د، وإذا طفل صار عنده نقص بفيتامين د بنلاقي إنه بتأخر المشي، بتأخر نمو العظام عنده وممكن يأثر عليه يعني صح. لبعدين. الرضاعة الطبيعية كافية بإنه تزود الطفل بفيتامين د ولا برضه الأم لازم تاخذ المكملات؟ بالضبط، الأم للرضاعة الطبيعية لازم تاخذ مكملات فيتامين د، ما بيكون عندها أبدا فيتامين د. وكمان مكملات الحديد بنبدا فيها بعد ال3 أشهر. اما المكملات الغذائيه الثانيه مثل الفيتامينز اللي فيها كل شيء بتقدر تاخذها من اول يوم بعد الولاده. تمام. نعم. نحكي شوي لو سمحتي رولا عن الدعم النفسي اللي لازم انه ندعمه للست بعد الولاده من اقرب الاشخاص لها، زوجها او والدتها او الشخص القريب بالنسبه لها لما تواجه صعوبه في الترضيع رضاعه طبيعيه، كيف شكل الدعم النفسي اللي لازم انه يكون؟ يعني أنا بقول الدعم النفسي من الزوج خلينا نقول، بس دعم بسيط يشجعها على الرضاعة، يقولها إنه أنت عم تعملي
شيء كتير منيح لطفلنا ولإلك ولهاي الاشياء، ما بقدر يعمل اكثر من هيك انا برايي. بس بصير الدعم النفسي اذا هي عم بتشوف انه في حدا واقف زي سند لإلها، هي بتصير تدور على اشياء لتسهل عليها موضوع الرضاعه الطبيعيه. هلا من الام او الحماي او الناس الموجودين حواليها كمان في بصير دعم نفسي، بس مرات انا بحسه بصير ضغط اكثر منه دعم. يعني بصيروا يضغطوها يقولوا لازم ترضعي، او مثلا اتركي الرضاعه روحي للقنينه، القنينه اسهل لك. فمرات بيصير في دعم نفسي بطريقه غلط. هون لازم الام تنتبه له وهي تقرر من وين تاخذ الدعم النفسي. بتعرفي انا يمكن من تجربه وبرضه ربا، يعني يمكن انت رولا عفوا بتعرفي انه من التجارب انه الام دائما خصوصا لما تكون بالمراحل الاولى من مرحله الرضاعه، يعني لما يكون لسه الطفل هلا ولدته، قد ايه مهم كمان انه تلاقي امهات زيها، يعني بنفس ما بدنا نقول معاناه بس يمكن بنفس المصاعب والعقبات اللي هم عم بمروا فيها، لما تشوف غيرها انه هم عندهم نفس هاي المشاكل بتحس انه لا مش انا لحالي. يعني دائما يمكن الام بتكون نفسيتها يعني في منهم بدخلوا بمرحله اكتئاب او غيره، بس انه لما تشوف الامهات الثانيين بتقول انه لا، انه انا في غيري صار عنده هاي المشاكل فانا وضعي طبيعي. فقد ايه هذا الموضوع مهم انه ندور على الامهات اللي زينا. صح، بندور على الامهات اللي زينا. هلا عنا بالحصص بيقدروا يسالوا بعض او يسالوني، صار في كثير فيسبوك جروبس بيقدروا يسالوا ويكتبوا عليها، كمان بحسوا بالدعم النفسي. صحيح. والمساعده من هناك. اكيد. نعم. عم نشوف في مجهودات يعني رولا في البلد معظمها من فئات خاصه او من جهات خاصه. خلينا نحكي عن برنامج وطني يعني للرضاعه الطبيعيه يعني دائما يعني في عندنا برنامج وطني قوي جدا للتطعيم مثلا. طبعا. كبرنامج وطني للرضاعه كيف تشوفي مستوى البلد؟ يعني انت هلا عم تشتغلي في دول مجاوره وكمان دول عالميه، كيف عم تشوفي مستوى الاردن في هذا المجال من ناحيه توفير هذا البرنامج؟ عم نتطور في توفير برامج لصحه الام والطفل، صارت بالمنظمات المحليه وكمان بدعم من المنظمات العالميه، وهلا عم بيصير في اشياء كثير جديده زي برامج لتطوير الوعي لصحه الام والطفل وكمان الرضاعه الطبيعيه. حلو تمام. يعني فعليا احنا هذيك المره كان في عندنا استضافه لوزاره الصحه واشخاص مسؤولين من وزاره الصحه عم بيقولوا انه عم بيقدموا جهود مهمه جدا. اهم الجهود اللي عم بيقدموها انه مش اول ما يقدم للام عند ولاده الطفل الرضيع هو الحليب البديل المكمل او الحليب المكمل، فهذا يمكن اهم شيء ما يكون موجود ومتوافر بشكل كبير جدا امام الامهات، عشان ما يكون بالنسبه لهم هذا البديل السريع او البديل السهل. صح. ايضا فهذه يعني نقطه مهمه جدا. طبعا. لا فالمنظمات عم تشتغل على هذا الموضوع. نعم. وفي شغل يعني محطوط. ان شاء الله خير. ان شاء الله. ان شاء الله. تمام. طيب رولا بدنا نشكرك، يعني يعطيك الف عافيه. شكرا جزيلا، الموضوع كثير مهم وبتوقع يعني قدرنا نغطيه كامل هيك. شكرا لك. شكرا شكرا رولا.